Negotiations are taking place with the negotiators themselves, the people who would come to the table to negotiate for the Palestinian group itself. If you eliminate them, what are you left with? So السلسلة الصحفية هذه تطرح في أسئلة غبية كيف غباء المخنث الديوث تميم أمير قطر. يتسهكوا ويبرروا في الخيانة متاعهم، معناها يحبوا يقنعونا اللي الصهاينة والأمريكان عندهم دين وعهد وميثاق. يعني عمك الديوث المخنث تميم أمير قطر أهدى طيارة ب 400 مليار للصعلوك ترامب، وفي الآخر نال جزاء سنمار. الصهاينة يقنبلوا على قيادة المقاومة في قطر اللي فيها أكبر قاعدة أمريكية في الخليج، وهذا ما ينجم يصير إلا بضوء أخضر أمريكي. راك فاهمني؟ الأخضر الله وسيط وما وسيط، هذوما شياطين الأرض والسماء، يقتلوا الرسول بمعنييه، ها الرسول بمعنييه، ويقتلوا الوسيط ويقتلوا الجنين في كرش أمه. يا فلسطينية وكنت آمنة الصهيونية تقتل حمامكم.